بطاطا كنغسلوها مزيان عاد كنقطعوها. دابا غندير لها الملح، فيها تقريبا 3 المعالق ديال 3 البطاطس كبار مع 3 المعالق كبار ديال الدقيق. صافي خلطت مزيان. دابا غنديرها تقلى. صافي دابا بعد ما طاب الزيت غنحطها، ولكن نحطو بوحده بوحده باش ما تجيش ملاصقه. هاكا غنستمر على نفس الكمية كاملة. صافي دابا غنخليها طيب عادي بحال البطاطا عادي. دابا غنلوح دريصات ديال الثومه. سمع سمعوا التخرميشه واعرة.